السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم طلاب؟ شلونكم؟ شلون صحتكم؟ مثل ما تشوفون قدامكم، هذا السؤال وزاري كلش مهم، 2023، قواعد الصف الثالث، الصف السادس ابتدائي، الصف السادس ابتدائي، وزاري 2023، الدور الأول. يقول مواضيع النكرة والمعرفة. يقول: لا تجمع من المال فلا تدري لمن تجمع، فإن الرزق مقسوم وسوء الظن لا ينفع. هنا يقول لك، شو يقول لك هنا الأخ؟ ما تحته خط معرفة. يقول لك ما تحت هذا الخط، هذا اثنين مخليه خط، معرفة. يقول بين نوعان، الاثنين مختلفين. بالك ركز هنا، الاثنين مختلفين، يعني مو اثنين بس، يعني يقول اثنين مختلفين، يعني اكو معرفة متشابهة. دير بالك من هذا السؤال، مهم، ركز عليه. هذا يقول لك معرفة، هذا خط معرفة، هذا وهذا معرفة. تجي هنا أول واحد تسوي هذا الجدول، المعرفة ونوعها، وهنا معرفة نوعها، يعني ورا الأخ. عندك هنا المال، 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 المال شنو؟ ولا تجمع من المال، من المال، okay. بما انه ولا تجمع من المال، اذا شنو المال؟ اذا النوع مع شنو معناته؟ نوع معرف بالاضافه، بالمعرف بال، معرف بالف، بال. معرف بال، معرف بال. ليش معرف بال؟ لانه عندك هنا لا تجمع من المال، من المال، معرف بال. الثانية شنو؟ وسوء الظن. سوء شنو؟ سوء مثل ما يقول هنا السوء، مثل ما يشوفون قدامكم أعزائي الطلبة، السوء معرف بالإضافة. فعزيزي الطالب، دير بالك تختار شيء مشابهين، يعني هو يقول لك اثنين، دير بالك لا تختار اثنين مشابهين، يعني الثالث همين الظن، همين معرف بالال، الظن، الظن مثل ما تشوفون قدامكم هسه ثلاثة الموجودات. الأول المال معرف بال، والسوء معرف بالإضافة، والظن معرف بال. فأنت ما راح تختار هذا، ما تختار هذا الاثنين، ترى ما ينطيك درجة كاملة، تختار هذا وهذا مختلفين. يعني يقول لك نوع بين نوع اثنين مختلفين، دير بالك على هذا الشيء عزيزي الطالب. هذا سؤال وزاري في 23، جاي الدور الاول، احفظوها يعني معلومات.